اهلا وسهلا، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد وفيديو زوين بزاف. كلشي كيسول على البرومو في الباسكيت. اليوم عندي لكم فيديو ديال البرومو، شي حاجه واعره، ابتداء من 80 درهم وموديلات ديال كثر من هاد الثمن، يعني موديلات ديال 220 230 درهم. المهم فيديو زوين بزاف، في برومو زوينه، وان شاء الله غيكونوا بزاف ديال لي ديزاين في البرومو. خليكم معايا ما تمشيو كفين وكملوا لا فيديو حتى الاخر. هانتوما خواتاتي، شوفوا الهوسه ديال اليوم. تخيلوا معايا هاد الباسكيت كوليكسيون واعره، ديزاين جديد. اليوم من ماغازان كونفور اند اليغونس غتاخدوها ب 80 درهم، ولي بوانتور متوفرين من 36 ل 40، من 36 ل 40 في الالوان بربعه. اول لون اللي هو هاد النوار، ما نعاودش لكم لا سيميل خفيفه ريشه، كاليتي توب، ديزاين اكثر من رائع، ولوينات واعرين، ديزاينات راكم عارفين يعني هاد الشيء دابا اللي دارجع للموضه، يعني ديجا لا كوليكسيون جديده. هاد اللون اللي وريتكم الاول، شوفوا لي لا دوزيام كولور بيج داخل فيها هاد الفيغ. لا طوندونس دابا لا سيميل بومبي كتجي هكا شويه مهزوزه، وكاين فيها لا كولور بلونش حتى هي كتجي هكا بهاد الديزاين، كيعطي هكا لي كولور. وكاين فيها لا كولور بلونش داخل فيها لا كولور روز، وثمن البرومو 80 درهم، ولي بوانتور من 36 ل 40. كلشي ان شاء الله غيستافد من هاد البرومو، كاع لي بوانتور متوفرين. مرحبا بكم، وندوزو لديزاينات اخرين. تا هو برومو 80 درهم. ها نتوما 80 درهم، بقات فيها بياسه وحده 37 بصحتكم ولاد 37. كيف قلت لكم فيديو زوين، كملوا مازال باقيين دي زوطخ برومو، وندوزو لدي ديزاين اللي ب 100 درهم. معكم لهاد الديزاين الرائع، شوفوا لي 100 درهم البنات، 100 درهم. هاد لي بالغين راه كيتشريو الاستيك، لا سيميل ديالهم قومه وفيهم لوينات زوينين. هاد السيور راه كتستعملوهم غير الا بغيتو تزيرو يعني هاد البارتي على رجليكم، اما هي راه كتلبس بلا ما تحتاجو تستعملوا السيور. شوفوا لي لا كاليتي د لا سيميل، الخفه والحطات رجل كونفورطابل، واللوينات متوفره في البلو، كاينه في الكري، وكاين فيها البنات حتى لا كولور نوار. وهادو 100 درهم. لي بوانتور متوفره من 36 ل 41، 100 درهم. لي بوانتور من 36 ل 41. عاوتاني هذا برومو 100 درهم، بقى عندنا فيها البنات شي حاجه قليله بحال دابا هذه لا بوانتور 37. وهاد الكري كاين فيها 36 وكاين فيها حتى 39. ثمن البرومو 100 درهم. هادو حتى هما بروموسيون 100 درهم، متوفره في البيض بلو رونج، متوفره في النوار بلو رونج، ومتوفره في البلو. فيها 3 الالوان، 100 درهم. دوز معكم البنات لهاد لي بالغين، بقات فيهم حتى هما شي حاجه قليله. ثمن البرومو 100 درهم. كما البنات لهادو هاد لي بالغين بقات عندنا فيهم شي حاجه قليله، حتى هما برومو 100 درهم. كاينه هادي فيها 40 في البلو. الكري بقى عندنا فيه 36 و 39، وكاين فيه حتى 40. لا كولور نوار بقات فيها 36. لا كولور بلونش هذه نيت اللي عندي في يدي 37، حتى هي بقاو فيها شي بياسات قلالين البنات، ما بقاوش لي بوانتور بزاف. وهنا عندنا البلو فيه في هاد الديزاين 37، وكيف قلت لكم كاين فيه حتى ل 40. النوار اللي بقات فيه غير 36. 38 ما بقات حتى شي لون. لي زوطخ كولور باقي فيهم هكا 46. وثمن البرومو 100 درهم. كم لهاد الديزاين البنات بقات يعني فيه جوج بياسات 36 و 38. ثمن 100 درهم، 100 درهم. صبر عليهم في 100 درهم، ومازال كاين دي زوطخ برومو اللي غيعجبوكم بزاف. حتى هاد الباسكيت حتى هي غنديرها لكم اليوم في البرومو. شوفوا معايا هادي 38 البنات في النوار. هادو باقي فيهم شي بياسات قلال هكا 8 9 بحال البيض، ها هو بقات 39. ثمن البرومو 100 درهم. هاد الايزي بقات عندنا فيها بياسه وحده نمره 38، حتى هي في البرومو 100 درهم. هادي راه تبعتها البنات 250 درهم. وشوفوا لي هاد الباسكيت هادي ديال هاد لا مارك 39 بياسه وحده، حتى هي اليوم 100 درهم. هادي راه تبعت حتى هي 220 درهم، 200 درهم. يلا ها البرومو.
موديلات 130 درهم. شوفوا معايا البنات، كاين شي موديلات غتشوفوهم لاول مره في البرومو، وكاين شي موديلات داخلين فيهم ثمن ناقص بزاف ديجا حنا خديناهم برومو، وكاين شي موديلات اللي حنا في المغازان غنديرهم لكم برومو. سا مارش. هادي راه ديجا في البرومو 130 درهم. هاد اللون الموف بقات فيه بياسه وحده النمره 39. هاد لا كولور الغوج بقات فيه حتى هو بياسه وحده النمره 39 الغوج بالنوار. وكاين عندي اللي بالغوز حتى هو بقات فيه بياسه النمره 37. ياكو البنات هادو اللي كانوا. ندوزو اللوينات اللي دخلوا. هاد اللون راه دخل فيه من 37 حتى ل 40. دخل فيه من 37 حتى ل 40، يعني 7 كاينه، 8 كاينه، 9 كاينه، 40 كاينه، و130 درهم. هاد النوار يلا دخل. شوفوا معايا لا كولور نوار ناضيه البنات، كتجي في هاد لاستين ديال هاد لا مارك 130 درهم. شوفوا لا سوميل فينيسيون توب، لي بوانسور من 37 حتى ل 40. وهاد اللون هذا نوار بالغري والبلون حتى هو راه دخل فيه 37 38 39 وحتى 40. والبيض بالنوار شوفوا معايا حتى هو متوفر من 37 حتى ل 40 و130 درهم. وشوفوا لي هاد الديزاين البنات متوفر في البيض، بقى فيه 3 ديال لي بوانتور 37 و 39 و 40، والثمن ديال البرومو 130 درهم. ديزاين زوين وثمن زوين. هاد الموديل بقى متوفر فيه 39 و 40، ثمن البرومو 130 درهم. معايا البنات بالنسبه لهاد الباسكيت هادي بقى فيها جوج بياسات، هادي النمره 39 وفيها 41، والثمن ديال البيع في البرومو 130 درهم. شوفوا لي بوانتور باش نعطيكم لي بوانتور اللي مازالين. وشوفوا لي البنات هذا الموديل الرائع هذا 130 درهم. بقى عندنا في لا كولور جون 38 39 و 40، وكاين فيه حتى لا كولور روز. لا كولور روز بقات فيه بياسه وحده النمره 40. لا كولور روز بقات فيه بياسه وحده النمره 40، ثمن البرومو 130 درهم. وهاد البالغين البنات جد مريحه ورائعه. هادو راه كنا بعناهم 200 درهم، وديجا يعني في البرومو راه ناقصين 70 درهم على الثمن الاصلي ديالها. بحال هاد الديزاينات البنات بقات عندنا بياسه بياسه. هذه بياسه وحده النمره 40 130 درهم دائما. هنا عندنا بياسه وحده النمره 36 ثمن البرومو 130 درهم. وهاد لا كولور 36 بياسه وحده. ندوز معكم لهاد الديزاين دائما مع البرومو 130 درهم البنات. شوفوا لي هاد لارتيكل هادي بهاد لا كاليتي واعره بزاف، مريحه كونفورطابل. هادو ديجا راه كيدخلوا ديال برا 130 درهم. هاد لا كولور متوفر فيها لي بوانتور 4، يعني 7 و 8 و 9 و 40. في لا كولور روز بقى عندنا فيها 37 و 38 البنات. ها نتوما مع تخفيضات، تبرعوا ليا اليوم. معكم لهذا الموديل الرائع، هاد الديزاين الميديكال 130 درهم عوض 200 درهم، ولي بوانتور 36 37 38 و 39. وندوزو لهذا الموديل دائما مع البرومو 130 درهم البنات. بقات عندي في بياسه وحده في لا كولور غريز النمره 39، وبياسه في لا كولور بيج النمره 39. شوفوا لي هذا الموديل حتى هو واعر بزاف البنات. بقى فيه جوج بياسات 36 و 40 36 و 40. ثمن البرومو دائما 130 درهم 130 درهم. بقات فيها بياسه وحده النمره 37. ديزاين زوين البنات. معايا البنات الموديل اللي غندير لكم اليوم في البرومو. شوفوا هاد الموديل يلا دخل ماشي بزاف، ديزاين جديد في البالمان. اليوم غيبقى لكم برومو وغير 150 درهم 150 درهم. صراحه الله ما بقاوش كاع لي بوانتور ما شاء الله، يعني هاد لا سيمين دخلناه طارو بيه، بقات فيه شي حاجه قليله. داكشي اللي بقى اليوم غتاخذوه في البرومو 150 درهم. متوفر فيه لا كولور جون. لو جون راه كيجي خطير في اللبسه، دابا راه جايه لا سيزون ديالو. وكاين في لا كولور بلونش بحال هاد لا بوانتور البنات اللي عندي هنا راه 36. باقي فيهم شي نويمرات مي ماشي كلشي صراحه الله. هنا عندنا الغوز البنات هي دايره 38، ما بقاتش 36 ما بقاتش 37 في الغوز، مي باقي 8 9 40 بحال هكا كاينين. والنوار هذه اللي عندي 37، يعني ما بقاتش 36 في النوار. باقي لي بوانتور راه متوفرين، وثمن البرومو 150 درهم.
ونستمروا مع 150 وديك الساعه ندوزو البرومو اخرى ان شاء الله. لا فيديو ديال اليوم ما كاين غير البرومو والتبرع. الناس قبل ما نكمل معكم في 150 هذا الموديل راه متوفر فيه حتى 36 و 37. انا قلت لكم بقى 39 و 40 راه كاينه حتى 6 و 7. شوفوا معايا البنات هذا الديزاين 150 درهم عوض 200 درهم ومتوفر فيه 3 بوانتور 37 38 و 39 وفي لا كولور نوار بالغوز متوفر 2 بوانتور. هذا داخل فيه الغوز والبيج والغوج. باقي 38 و 39 على قولة الله اكبر. نكمل الصلاه ونكمل معكم. دوز معكم البنات الديزاين اخر ودائما مع التخفيضات. شوفوا لي هذا الموديل الرائع 150 درهم متوفر فيه لي بوانتور من 36 حتى ل 40. يعني 6 كاين و7 كاين و8 كاين و9 كاين و40 كاين. كلشي غيستافدوا في البرومو. مرحبا بكم. وبالنسبه لهذا الديزاين الثاني اللي كيجي فيه لا كولور موف في الخلف بقى متوفر فيه 36 39 و 40. هذا اللون بقات فيه بياسه وحده النمره 36 دائما 150 درهم. ندوز معكم البنات ديزاين اخر. شوفوا لي هذا الموديل بقات فيه بياسه 37 تا هو في البرومو 150 درهم. وهذا الموديل الرائع هذا الستيل الايزي بقى عندنا فيه جوج بياسات في هذا الديزاين اللي فيه شميشه بالفيغ فيه 39 وفيه 36. بالنسبه لا كولور نوار متوفر فيها 3 بوانتور 37 39 و 40 والثمن دائما 150 درهم. البنات بالنسبه لهاد الباسكيت هادي شي حاجه واو توب. نورمالمون راه 220 درهم 200 درهم باش تباعت. اليوم في البرومو غتبقى لكم غير 100 درهم. غير هو راه فيهم هكا بياسات. لو بروبليم اللي وقع هانتوما بحال هكا طاش هادو جو بونس راه يتحيدوا. انا ما جربتش صراحه الله مي هذا هو المشكل. دابا من تجمعوا ما داروش لومبالاج بيناتهم. هاد البوردو طلق في لو بلون. شفتوا نورمالمون خاص ديما بين رجل ورجل يكون امبالاج باش هاد البوردو ما يطلقش في البيض. مي دوماج هذا هو المشكل اللي وقع. هاد القضيه واقعه في شي 2 ولا 3 ديال لي بوانتور. كاينه جو بونس 130 و 41 وما عرفتش واش 39 ولا 40. المهم شي 3 بياس اللي بقاو فيهم هاد لو بروبليم. المهم اللي بغاتها راه برومو 100 درهم وبياسه مليحه بياسه زوينه بزاف صراحه. ونكمل معكم البرومو وندوزو ديزاينات اخرين. وندوز معكم لهذا الموديل بقات فيه بياسه 37 برومو 150 درهم. ندوز معكم البنات لهذا الموديل الرائع بقات عندي فيه بياسه وحده 36 وبرومو غير 150 درهم. وشوفوا لي هاد الموديلات 150 درهم برومو راه غيعاودوا يدخلوا ولكن ماشي بهذا الثمن. يعني هاد لي بوانتور اللي بقاو استافدوا صحابات لي بوانتور اللي غنقول لكم استافدوا بهذا البرومو حيت صراحه الله موديلات جدادين هادو. يعني راه غنعاودوا مازال نجيبوهم ان شاء الله. مي هادشي اللي بقى عندي دابا في البرومو 150 درهم. هادي بياسه وحده نمره 40 وهاد اللون 36 وكاين هاد لا كولور 36 برومو 150 درهم وباقي كاين ما يتشاف. وكاين هاد لا كولور في البلو حتى هي النمره 36. معكم البنات البرومو 180 درهم وغنبداوها بهاد الموديل الرائع هذا. اليوم برومو 180 درهم. بقات عندي بياسه وحده 37 في لا كولور سمو وبياسه وحده في لا كولور بلونش 37 وبياسه وحده في الكري 36 180 درهم. يلا صحابات هاد لي بوانتور بصحتكم وراحتكم. وندوز معاكم لهاد الموديل. يلا دخل حتى هو برومو اليوم 180 درهم. شفتوا تهليت فيكم اليوم كاين ولا ما كايناش. شوفوا معايا 180 درهم. بقات عندنا فيه شي حاجه قليله البنات ما شاء الله بلي موديل واعرين. يلا دخل ما شاء الله طاروا بيه. كيف قلت لكم شي حاجه قليله اللي بقات في لي بوانتور بحال هذه 36 هذه 37. المهم هكا دي بوانتور مخلطين. انا ما نعطيكمش لي بوانتور اكزاكت حيت هذا الموديل اصلا تقريبا لي كولور ديالو كيتشابهوا. المهم كاين 6 7 8 9 40 كاينين بين اللوان بثلاثه. راك شفتوا كلهم فيهم لا كولور بلونش كيجي داخل فيهم يا الموطار ديال الغوز يا النوار. يعني تقريبا نفس الديزاين و180 درهم ثمن زوين. اللون اللي لقيتي فيهم عندك الربح. دوز معكم لهذا الموديل الرائع البنات 180 درهم 180 درهم. لي بوانتور ما بقاش بزاف. هذا اللون البيض بالنوار بقات فيه بياسه وحده 36. اللون الثاني حتى هو بقات عندي فيه 36 و جو بونس هذا اللون فيه حتى 7.
هاد لا كولور هذا اللي كيجي فيه لو موف وهاد لو فير فلاشي، وكاين بالكري بقات فيه بياسه وحده 36. وهاد الموديل بقات فيه بياسه وحده 37 180 درهم. مازال ما ساليتش، باقي كاين ما يتشاف. شوفوا لي هاد الموديل الرائع 37 اللي بقات فيه 180 دائما. الموديل بقات فيه بياسه وحده 39. وهاد الموديل بقات فيه بياسه وحده نمره 40، كيجي اوني سامبل كتجي فيها هاد لابونط في الخلف بالنوار. وهذا الموديل الرائع البنات تا هو بقات فيه بياسه وحده النمره 39 بيض هكا ديزاين كامل لا سوميل كيف كتشوفوا بومبي مهزوز على الارض، وكتجي فيه هاد لابارتي بالفير كانار. البنات بالنسبه لهذا الموديل هذا راه متوفر فيه دو بوانتور 36 و 39. لو ديزاين شوفوا معايا موديل اكثر من رائع، متوفر فيه 3 بوانتور 37 و 38 و 40. هذا الموديل البنات متوفر فيه 37 و 39 دائما 180 درهم. ديزاين زوين بزاف. وهذا الديزاين هذا الغني عن التعريف، هاد لا مارك سليتهم زوينه بزاف في لا كولور بيج، بقى متوفر 36 37 38. ثمن البرومو 180 درهم. وكاين لا كولور روز. بالنسبه لا كولور روز متوفر 37 و 39 و 40 3 بوانتور. شوفوا لي هذا الموديل البنات، هذا الستيل ديال الايزي بقات يعني بياسه وحده لا بوانتور 37 في هاد لا كولور. اما هذا الديزاين هذا الكتريك البنات، كنشوف لكم لا بوانتور بعدا. شوفوا هذا الديزاين راه الكتريك، فيه في لي بوانتور 37 و 38 و 39. وكيف قلت لكم هذا الديزاين راه الكتريك بالليل. هاد لا بارتي هاد لا بوند البيضاء اللي هنا وهنا والسيور هادو كاملين راه الكتريك. وندوز معكم لهذا الموديل دائما مع الايزي برومو 180 درهم. لي بوانتور كاين 6 وكاين 7 وكاين 8 وكاين 9 بالنسبه لا كولور نوار. بالنسبه للغوز بقى فيه 36 و7 و8. من هذا الموديل بقات فيه بياسه وحده نمره 39 في لا كولور بلونش. اما بالنسبه لا كولور نوار متوفر فيه دو بوانتور 37 و 39 180 درهم. سلعه دو لوكس. هذا الديزاين الرائع هذا الخفه موديل يا سلام. لا كولور روز متوفر فيه 3 بوانتور 36 37 و 38. لا كولور غريز بقات فيها بياسه وحده 37 37 موديل خفيف وزوين. واليوم في برومو 180 درهم. لكم البنات لهاد لي باسكيت اللي كيجيو طالعين. بالنسبه لا كولور بلونش بقى عندنا فيها 37 و 40 الثمن 180 درهم. وكاين لا كولور نوار بقى متوفر فيه 37 و 39 فقط. وبالنسبه لهاد السيلفرني بقات فيه بياسه وحده 37. بالنسبه لهاد الديزاين البنات راه ديجا كنت حطيت لكم برومو 180 درهم. دابا كنعاود نوري لكم غير باش تعرفوا بالضبط شنو لي بوانتور اللي بقاو متوفرين. بحال لا كولور مارون كاين 38 و 39. وهاد لا بوانتور اللي عندي هنايا اللي هي 37 37 38 39. بالنسبه لا كولور فير البيض بالفير بقات بياسه وحده 37. لا كولور بلون بالروج بقات 37. البيض بالموف بقات فيه 39 و 40. والبيض بلو روج بقات فيه 37. وكاين بالغوز البيض بلو غوز متوفر فيه 37 و 40 والثمن 180 درهم. لكم البنات هذا الموديل اللي نورمالمون 220 درهم 220 درهم غيبقى لكم 200 درهم. فيه 4 ديال الالوان البيض بالكحل وما بقاش فيه بزاف صراحه الله. بقاو فيه شي بيسات قلالين بحال هاد لو روز 39. مازال نوار حيت ديجا كان جاب زايد. باقي فيه شي حاجه في لي بوانتور. وكاين هاد لي ديزاين اللي كيجيو ميلتي كولور هذا بالغوز الموف البلو والفير. وهذا حتى هو لو موف البلو الغوز والفير غير كيجيو مختلفين. شفتوا بحال دابا هنا الموف هنا الموف كيجي الديزاين مختلف في التلوينه.
ندوز معكم البنات الجديد. شوفوا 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 شنو دخل اليوم على المحل. هاد الموديل الرائع الايزي البنات واو وبلو روج. الناس اللي كيحماقوا على هاد اللون شوفوا معايا، وغنحسبها لكم بثمن زوين. يلا 200 درهم 200 درهم البنات، كاليتي توب، لا سيميل قومه. شوفوا معايا لا فينيسيون شي حاجه يا سلام. هاد لابارتي اللي كتجي هكا كتبين شو فهاد الشبيكه هنايا فهاد لي بوند، واللوينات كلهم واعرين، الكري النوار وكاين البلون، ثلاثه الالوان. لي بوانتور من 36 40 متوفر، يعني من 36 40 في الالوان بثلاثه كلهم فيهم من 36 40. ثمن 200 درهم، ثمن زوين وباقي ما ساليتش. ندوز معكم دي برومو وحدين اخرين. شوفوا معايا البنات هذا الموديل الرائع هذا معنا 250 درهم، بقى عندي فيه 40 و جو بونس 41، غيبقى لكم 220 درهم. هذا الموديل كومبونسي شي حاجه زاز ولون واعر. وندوز معكم لديزاين اخر دائما مع البرومو. شوفوا معايا هاد الباسكيت هادي 250 درهم نورمالمون باش تباعت اخر ثمن. اليوم في البرومو غتبقى لكم 220 درهم. بقى متوفر في لا كولور نوار 37 38 و 39. كاين لا كولور بيج متوفر فيه 37 38 39 و 40. كاين لا كولور بلونش متوفر فيها 39 40 وكاين حتى ل 41. يلا صحابات ال 41 هنمرتكم كاينه. وهذا اللون هذا بقات فيه بيسه وحده في 40. 220 درهم البنات، اش بغيتو اكثر من هكا؟ جو بونس حتى لهنا كنكون ساليت لكم كاع لي ديزاين ديال البرومو ديال الباسكيت. شوفوا واحد الديزاين حتى هو والله البنات غنديروا لكم اليوم في البرومو، خليكم معايا. شوفوا معايا البنات هذا اليوم غيبقى لكم 200 درهم، هذا معناه 230 درهم وثمن زوين. اليوم هو غير 200 درهم. الباج بقى فيه 98 جو بونس 40 41، المهم ما عرفتش واش كاينين بجوج ولا كاينه غير شي وحده فيهم. لا كولور نوار هذه اللي عندي هنا حتى هي 38 البنات، يعني باقي عندي شي حاجه اخرى الفوق في لي بوانتور كبر، يعني 6 7 ما بقاتش. لي بوانتور كبر كاين. وكاين هذا الموديل الثاني في البيج، هذه 40. شو هذه 40 هي اللي بقات. الثمن كيف قلت لكم غنحسبوا لكم 200 درهم. يلا بقاو فيه بياسات قلال ماشي مشكل، نتعامل معكم فيه في الثمن وبصحه وراحه، اي وحده غيكسب لها. كم البنات حتى لهنا اكيد غنكون كملت معكم لي ديزاين ديال البرومو. ميدخل واحد الموديل واعر ديال لي صابون غنوريه لكم حتى هو، وواحد الصابو ما شاء الله لقينا عليه اقبال، ديزاين زوين حتى هو راه عاود دخل. غنوريه لكم باش الناس اللي كانوا انتريسي بيه وما لقاوش لي بوانتور يعرفوا كو يعني راه جا، واللي غتشوفوا لاول مره حتى بيان سور مرحبا بها. نتوما البنات هذا الموديل الجديد في لي صابو، شوفوا لي هذا الموديل الرائع متوفر في اللوينات يا سلام الماغون، وكاين فيه هذا البلو شي حاجه واو. شوفوا لا كولور كي دايره كتحمق. وكاين فيه لا كولور نوار، ثلاثه الالوان. لي بوانتور من 37 ل 40 والثمن غيبقى لكم 120 درهم. هذا فيه سميله مهزوزه، شو ماشي بلا مهزوزه شويه على الارض البنات، يعني سميله كونفورطابل مريحه. وهذا الموديل هذا العشق ديال هذا العام 130 درهم. عاودنا جبناه لكم هذا واو، صابو كاشمير سخيخن ولا سميل مهزوزه كيف كتشوفوا. لا كولور نوار، لي بوانتور من 37 ل 40، الكري وكاين البلو. وهذا راه يلاه جبناه البنات، مي ما نظنش غتلقاو كاع لي بوانتور باش نقول لكم اللي كاين، حيت ديجا كانوا عندنا دي كوموند ريزيرفي، يعني غير دخل حيدنا منه بزاف ديال لي كوموند لما ليهم ديجا كانوا كيتسناوه. وفيه الزواقه الثانيه اللي هي هذه نوار و لا كولور طوبي. هادو هما اللون اللي دخلوا فيه. الثمن 130 درهم. حتى هنا غنقول لكم تشاو السلام عليكم. نتمنى لا فيديو ديال اليوم يكون عجبكم، واكيد مرحبا بكم دائما معنا. اللي بغات شي حاجه ما ترددش تواصل معنا، غنخليكم رقم الهاتف هنايا في الشاشه. والمتجر راه كيتواجد في جوهره سيدي مومن اون فاس مع جامعه جوهره الدار البيضاء الكبرى. اللوكاليزاسيون راه كاينه في جوجل ماب اللي بغات تجي باش ما تلفش. وافضل انكم الا جيتوا على لوطوغوت طلعوا الطلعه ديال اتاكادا ودعين السبع، حيت هي اللي قريبه لينا، يعني من كتخرجي من
من لوطوغوت على طلعت اتاكادا وداين السبع كتلقاي جوهره على اليمين، اتاكادا على اليسار وجوهره على اليمين. مشي ديك الساعه قريبه لنا الشارع الكبير جوهره. كتزيدي غير شويه كتلقاي لا بنك اوف افريكا شوكيه، كتدخلي مع ديك الزنقه نيشان راه كتلقاي الجامع الجوهره. حنا راه اون فاس معاه، راه غتلقاو بانو في كونفور اند اليغونس. وديجا راه كيف قلت لكم كاينه اللوكاليزاسيون في جوجل ماب. وبسلام عليكم.